أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. أعوذ بالله خلق الإنسان من صلصال كالفخار. بسم الله الرحمن الرحيم. وخلق الجن من مارج من علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. ربكما تكذبان. الشمس والقمر بحسبان والمشرقين والشجر يسجدان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. ألا مرج البحرين يلتقيان وأقيم بينهما برزخ لا يبغي الميزان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. فيها فاكهة يخرج منهما النخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. تكذبان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. كالأعلام. خلق الإنسان من صلصال كالفخار. كل من عليها الجن من مارج من نار. ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان. رب المشرقين ورب المغربين في السماوات والأرض كل يوم آلاء ربكما تكذبان. فبأي آلاء ربكما البحرين يلتقيان
سنفرغ لكم بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم والمرجان من أقطار السماوات والأرض فبأي آلاء ربكما تنفذون إلا بسلطان جوار المنشآت في ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان من نار ونحاس فلا تنتصران فبأي آلاء ربكما تكذبان الجلال والإكرام وإذا انشقت السماء فكانت ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما في السماوات والأرض كل يوم ويومئذ شأن يسأل عن ذنبه فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان أيها الثقلان يعرف المجرمون بسيماهم ربكما يؤخذ بالنواسي والأقدام يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض جهنم التي يكذب بها المجرمون لا تنفذون إلا بسلطان بينها وبين حميم آلاء ربكما تكذبان آلاء ربكما يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان شقت السماء فكانت وردة أفنان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان كل فاكهة يعرف المجرمون بسيماهم فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء متكئين على فرش بطائنها من هذه جهنم التي يكذب بها المجرم وجنى الجنتين الدان يطوفون بينها وبين حميم ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان
يمسسهن إنس قبله ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهما من كل جنة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متهامين على فرش بطائنها من ربكما تكذبان استبرق وجنى الجنتين فاكهة ونخل ورمان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن قاصرات الطرف لم يحسبهن إنس قبله ولا جاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان في القيام كأنما آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان هل جزاء الإحسان إلا الإحسان تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان طري حسان ومن دونهما جنتان ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان متهامين الرحمن الرحيم فبأي آلاء ربكما تكذبان ليس فاكهة وكاذبا ورمان خافزة رافعة فبأي آلاء ربكما تكذبان وبست الجبال بسا فيهن خيرات حسان هباء فبأي آلاء ربكما تكذبان ثلاثة حور مقصورات فأصحاب الميمنة أصحاب الميمنة آلاء ربكما تكذبان أصحاب المشأمة لم يطمثهن إنس قبلهن السابقون أولئك فبأي آلاء ربكما تكذبان في جنات النعيم متكئين على رفرف خضر وقليل الأولين وقليل من الآخرين آلاء ربكما تكذبان
يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وقعت وكأس من معين ليس لوقعتها كاذبون خافضة رافعة فاجعة مما يتخيل الأرض رجعا وبست الجبال كالسا مما يشتهون فكانت هباء منبثا وقالت أدراجا ثلاثون فأصحاب الميمنة ما كأصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون أصحاب اليمين في جنات النعيم وتلهم منزور ثلة من الأولين وقليل من الآخرين مسكون على سرر وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إذا أنشأناهن إنشاء بأكواب وأباريق وكأس من معين أصحاب اليمين ينزفون ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما يشتهون أصحاب الشمال وحور عين سموم وحميم وذل محكوم لا بارد ولا كريم كانوا يعملون إنهم كانوا قبل ذلك مترفين ولا تأثيما وكانوا يسرون سلاما وأصحاب اليمين وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا وعدنا منزور أإننا مبعوثون وظل ممدود وماء الأولون قل إن الأولين والآخرين كثيرة لا مقطوعة ولا مجموعون إلى ميقات يوم مرفوع وأنشأناهن إنشاء أيها الظالمون المكذبون أبكار غربا أتواكلون من شجر من زقوم ثلة من الأولين وثلة من الآخرين فشاربون وأصحاب الشمال فشاربون شرب الحميم وحميم وذل من يحمون يوم الدين ولا كريم نحن خلقناكم فلولا
كانوا قبل ذلك مترفين أفرأيتم ما وكانوا يسرون على الحنث تخلقونه أم نحن الخالقون وكانوا يقولون أئذا قدرنا بينكم الموت نحن لمسؤولين لمبعوثون على أنبئكم الأولون قل إن الأولين والآخرين ولقد علمتم نشأة الأولى فأتي يوم معلوم أفرأيتم ما تحرثون المكذبون تزرعونه أم نحن الزارعون من شجر من زقوم لو نشاء لجعلناه حماما تفكهون فشاربون عليه نحن محرومون فشاربون شرب الحين تشربون أنتم يوم الدين المنزلون نحن خلقناكم فلولا تصدقون ولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم تخلقونها أنشأتم شجرتها نحن المنشئون نحن قدرنا بينكم تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم وانشئكم فلا أقسم بمواقع النجوم ولقد علمتم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم أفرأيتم ما تحرثون كريم أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لا يمسه إلا لجعله حكاما فزلتم تنزيله رب العالمين إنا لمغرمون بهذا الحديث أنتم مدهنون أفرأيتم الماء الذي تشربون أنكم تكذبون وذلتموه من المزن إذا بلغتم الحلقوم لو نشاء جعلناكم جنات تشكرون ونحن أقرب إليكم التي لا تبصرون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون إن كنتم صادقين نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين المقربين فروح باسم ربك العظيم وأما أقسم بأصحاب اليمين فسلام إنه لقسم لو تعلمون عظيم وأما إذا كان من المكذبين الضالين
كتاب مكنون وتسلية جحيم لا يمسه إلا المطهرون اليقين تنزيل من رب العالمين العظيم فبهذا الحديث أنتم مدحضون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنات نعيم وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتسلية جحيم إن هذا لهو حق اليقين فسبحوا باسم ربك العظيم صدق الله العظيم.